السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد وبحلقة جديدة. لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة حتى نستمر. ماشي شباب، واعذرونا على الانقطاع طويل جدا، طويل الانقطاع. طبعا جبنا دجاجة وديج مال معمل اثنين، هسه دكافي تصيحين دكافي. اي، وجبنا بعد صواصي. شباب عندي هاي الطيرة، اي هاي، وهذا فرخة. جبت اثنين صواصي مال عرب وبطتين. شوفوا شباب البطات، شوفوا شباب حلوات. طبعا الدجاجات ديك دجاجة. شوفوا شباب، واعذرونا على انقطاعهم طويل طويل. صلوا على سيدنا محمد وطقونا متابعة، ما ظل لنا شي على 350 متابع. ماشي اخو اخت. يلا شباب ادعمونا ادعمونا. طبعا عندنا حتى ننطيهم وعلف. شباب حلوات. شباب نحن تأخرنا شباب، سوينا قفص من سكيبات يعني على قد الحال للدجاج. شوفوا شباب على قد الحال، بس عشان الدجاج بيه مؤقت على ما اسوي لهم قفص. اي شباب، لان الدجاجات كسرهن صورة. اي شباب صاركم هواي ما شفتوا هاي الحديقة الحلوة. اويلي قد طيبة، نفس اللي يخبل هنا. وشباب ان شاء الله كل اسبوع اذا صعد الفيديو 1000 مشاهد وصعد ان المتابعين راح ننشر ونستمر ان شاء الله. ماشي شباب، ولهنا راح ينتهي الفيديو. اعذرونا لان الفيديو قصير دقيقتين، وان شاء الله ننشر كله 9 دقائق و10 دقائق ونص ساعة وساعة ان شاء الله شباب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.